السلام عليكم ورحمة الله. قلت اليوم نشارك معكم واحد الوصفة ديال واحد الكيكة، الصراحة كتجي زوينة بزاف وسهلة وما كتحتاجش بزاف ديال المقادير. مهم كنحتاجو هنايا 3 ديال الساشيات ديال الخميره ديال الحلوة ديال ايديال، كنحتاجو هنايا كاس ديال الزيت، كنحتاجو 4 ديال البيضات، كنحتاجو نص كاس ديال الزبدة، كنحتاجو واحد ياغورت، كنحتاجو نص كاس ديال السكر، انا درت 6 المعالق، كنحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق ديال الحلويات، كنحتاجو هنايا واحد الكاوكاو مر، كنحتاج هنايا واحد فاني ديال الارزا. مهم نبداو على بركة الله. اللي بغات تستعمل التراب الكهربائي تستعملو، انا استعملت هنايا التراب اليدوي. غنزيد داك السكر، 6 ديال المعالق ديال السكر، غنزيد داك الساشي ديال الفاني، غنبقى نزيد الزيت شوية شوية. غنزيد داك نص الكاس ديال الزبدة، ياغورت، غادي نزيد داك الساشي ديال الكاكاو المر، غادي ندير الخماره ديال الحلويات، داك زوج الكيسان درتهم ديال الدقيق كاملين. انا استعملت هذا ال moule وانتم استعملوا اي moule بغيتوه. انا دهنتها بالزبده بشوية ديال الزبدة ورشيتها بشوية ديال الدقيق باش ما تلصقش ليا. وغندخلها الفرن. هنايا البنات من بعد ما طابت الكيكه ديالي حيدتها من الفرن. هنايا غندير الكريمة اللي غادي ندير عليها. احتاجيت هنايا درت جوج ديال المعالق ديال السكر، غادي نزيد عليهم الكاكاو المر، غادي نزيد عليهم غير جوج المعالق. غادي ندير هنايا جوج ديال الكيسان ديال الحليب، هذيك البودره ديال الكاكاو المر انا درتها مع السكر باش ما تبقاش ليا حبيبات. هكا خلطتهم مزيان. غادي نزيد عليهم 3 المعالق ديال المايزينا، عفوا جوج ديال المعالق ديال المايزينا، وغنديرها فوق البوطه حتى تجانس ليا هذا الخليط. هنايا البنات غنضيف عليها واحد علبة ديال دانيت شوكولا، غادي ندخلها للثلاجه تبرد شي شوية ومن بعد صافي بالصحة والراحة. صدقونا البنات جربوها، كتجي المذاق ديالها واعر وكتجي واعرة. وسمحوا لي على الدارجة ديالي شوية مخربقه. هنايا كنزوقها اختياري، اللي بغى يزوقها يزوقها بشي حاجة على حسب هو الحاجة اللي بغى، واللي بغى يخليها هكا يخليها، يعني اختياري.